أربعة بوليتيكا ودبات تجراي حوحات بايتونا أكسماي وعلان عسيمبان أب بهراو أجندات تجراين أب عمقوت الديمقراطيا وكيدن حابيروم نمسرح سند سمم معنات تفراريمم أتوم بوليتيكا ودبات أبتوم أجندات أبز حلف وانات حابيروم النات ما يتلوم كم زموتن تمدرخ مسرتا حابير كان مسرح إلاون مقبار كم زخنة قليتهم مدرخ بوليتيكا ودبات تجراي أربعة بهراويان ودبات تجراي يتعايشوا زلوا مجمري علامة نايز مدرخ أب بهراو أجندات تجراي تحققيسكا مسرح زوليت حد عمامو كالايكا أب معما ديمقراطي أب تجراي تحققيسكا نمسرح زول حفشوا علامات زلوا ميو سو أبزم كلته قدات بهراو ودبات تجراي تحققيزن نمسرح زت عايشوا زلوا مدرخيو سو مدرخ بزي مسارات كابلو مجميرو علا وسرحو كجمريو أتمدرخ أربعة بوليتيكا ودبات تجراي أبيراو ربحات تجراين أب عمقوت الديمقراطيا وكيدن بتوساقي أب لعل تجراين صلالي زول حادقا نمو قادن جزءات تجراي كخبر تمزابلتي كبروم تحلي كملوسن حبيروم كم زسرحوز قالت أتوم ودبات بوليتيكا كالوت بوليتيكا ودبات ناوت مدرخ كتصنبرن أب ربحان بوليسيتاتن تجراي كميتون تصوعم كلن بهراو ودبات تجراي إنا تصوعت غيرنا عاوزي زلنا أربعتنا ودبات يا وزليقنا قتلنا ناتمايتنا مالتي سلازي نمتاينا بابليك نغورا زلنا كومو خبر سلازو غبون فورمال سلازو خونه نمبر غنا خنجمر كلنا نخلن بوليتيكا ودواتنا صاويت غيرنا يو لعل 10 تقل زغون ود ولا مسلنده ወይ 15 زغون ود ولا ትግራይ ረብሓ ቃለስ ይዝብል ስለዚ ሓደ መድረኽ የለና ናይ ፖለቲካ ጉዳያት ክንዛረብ እንደሊና ናይ ትግራይ ናይ መጻኢ ዕድል ክንዛረብ እንደሊና ኮንሰንሰስ ክልወና እንደሊና ተሓባራዊ ዝኾነ መገዲ ክልወና እንደሊና سزين خلونا عند الزلان صور زلنا خالط ونقاط وما حبينا نصرحنا نقاط زلنا سزي تقاميتو قليل يخونن عاوي قطامه تايزلو ناي بوحات ودبات ناي بوحات تحساسات زنشراشرلو مدرك خفتلو إلى نبلنا احنا كم مدرك كم ودابه كم ودبات حبينا تحر ديسكاس نقبر كوينا ولا منقسون انفلونس غيرنا هغتات نخوص انفلونس ناي مقار عم كنفتر نخلينا ديمقراطياዊ ክብረታትን ትካላትን ክዕምብቡ ምጥርጣር ፖለቲካ ውድባት ትግራይ ምውጋድ ኣብ አጀንዳታት ትግራይ ሰልጠነ ዘታታት ክካየድ ዓቕምታት ትግራይ በመውዳብ አንጸላልዩ ዘላ ሓደጋ ምውጋድን ቀንዲ ዕላማታት መድረኽ ፖለቲካ ውድባት ትግራይ ከም ዝኾነውን ኣብቲ መግለጺ ተሓቢሩ እዩ እቶም ቀንዲ ዕላማታት መድረኽ ፖለቲካ ውድባት ትግራይ እዞም ዝስዕቡ እዮም ሓደ ዓቕምታት ፖለቲካ ውድባት ትግራይ በመውዳብን ብምትሕባርን አንጸላልዩ ዘሎ ብሔራዊ ናይ ድሕነትን ሃለዋትን ሓደጋ ممكاتن مقنطاتن كلتا بهراو حدنت حزب تግራይ بمغلبات لعلاو ግዛት ትግራይ ሙሉእ بمሉእ ክخبر ምግባር ሰለስተ ተመዛበልትን ዝተሰደዱን ወገናትና ክብሮምን ድሕነቶምን ተሓልዩ ናብ መረበቶም ክምለሱ ምግባር ኣብ ትሕቲ ወረርቲ ዘሎ ወገናትና ሓራ ክወፁ ምቅላስ ኣብ መንጎ ፖለቲካዊ ውድባት ትግራይ ኣብ ገደስቲ ፖለቲካዊ ጉዳያትን ብሔራዊ አጀንዳታትን ميتن للزمن ككايد بمتبع حزبي منقح سلامن سلطون مالتي بارتي ديمقراسن متنخر حمشته اب تግራይ ዲሞክራሲያዊ ክብርታትን ትካላትን ክጉልብቱ ሃናጽ ግደ ምጽዋት ሽድሽተ ኣብ መንጎ ፖለቲካዊ ውድባት ትግራይ ንዝህሉ መሰረት ዘይብሉ ምጥርጣር ምጥቕቃዕን ምጽልላምን ምክልኻልን ምቁጽጻርን ሸውዓተ ኣብ ልዕሊ ብሔራዊ ዓቕሚ ህዝቢ ትግራይን ጫፍ ህዝባዊ መኸተናን ድሕንነትናን ዝኾነ ሰራዊት ትግራይ መሰረተን ትግራይ ኣብ ዝገበራ ትካላትን ዓቕምታትን ትግራይ ዝግበር መሰረት ዘይብሉ ወፍሪ ጸለመን መጥቃዕትን ወዘተ ብጥሙር ሓበራዊ ቃልሲ ምቅላስን ምስትኽኻልን እዮም